السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في الفيديو الثالث. اليوم ان شاء الله غادي نبريزونطيو لو بولتان دو بي. دونك بريزونطاسيون ديال لو بولتان دو بي كيكون بحال هذا الشكل. دونك هنا كنديرو الليبولي، هنا كنديرو لوطو، هنا كنديرو غان لي غان، وهنا لي غوتوني. دونك اول حاجه كنديرو هو سالير دو باز. دونك سالير دو باز كي فلوتو كنديرو يعني عدد السوايع بالدرهم، يعني كيكونوا عاطينها لنا في ليكزارسيس ديال الخفايي 20 اور ان تو اورير، مثلا نديرو هو 22 درهم للساعه، درهم للساعه. والكام بطبيعه الحال كنكونوا دايرين واحد الكالكول، يعني كنديرو اكس غوتوني. لا، تاني حاجه شنو كنديرو لي ماجوراسيون. هاد لي ماجوراسيون اشنا هما؟ كنديرو اول حاجه بريم كذلك كيكونوا عاطينا في ليكزارسيس واحد لوطو، مثلا نديرو 10%، كيكون عندنا كونوا ديجا حاسبين البريم اللي عندنا، ولا كيكون اما كنحسبوا البريم دونسيانتي، ولا كيكون عندنا ديجا بريم عاطينو لينا في ليكزارسيس. تابعه لي زانديميتي، les indemnités de déplacement, de transport, de transport justifié. المهم كيكونوا عاطين لينا كذلك واحد العدد. ندوزو تاني السالير بروت. السالير بروت كيكون عندنا واحد اكس، واحد العدد ديال سالير بروت. هنايا لي كان ما كاينينش، يعني ما عندناش هنا، هادو سو دي غان ماشي غوتوني. دابا عاد غادي ندوزو لو غوتوني. الا بقيتو عاقلين في ليكزارسيس في البارتي الاولى اللي هضرنا فيها، قلنا خصنا نحسبوا هادوك لي زيليمون كاملين، لي اس بي اي و لي اس ان اي و ليير او سالير نيت ا بي. يعني منين نحسبوا هادوك لي زيليمون يمكن لينا نديتيرمينيو لو بولتان دو بي. يعني الا ما دزناش بهادوك لي زيليمون وما فهمناهمش، يعني ما يمكنش لينا غادي نخرجوا هاد البولتان دو بي. هاد البولتان دو بي تيكون ا بارتير من لي زانفورماسيون اللي عطينا في ليكزارسيس، و زائد هادوك لي زيليمون اللي درنا الكالكول ديالهم، يعني كيكون داكشي بارتي بار بارتي. دونك كندوزو لي روتوني عندنا لا سينيسيس، لوطو ديالها كيف ما عرفتو هو 4.48%. ديجا حسبي الموند، نو عفوا كيكون هنا غوتوني. تبعها لامو اللي هي 2.26%. دونك نطولوا الطابلو ديالنا باش نتحكموا فيه. تبعها سيمير اللي هي 6%، عرفتوا لوطو ديالها ديجا كيكون عندنا المونطون ديالها. تبعها لو سالير نت اللي هو ليير، هنا كيكون عنده واحد لو مونطون. اما هنا ما غاديش يكون اصلا، يكون عنده لوطو ديالو. تبعها لي ديدكسيون. الوغ هاد لي ديدكسيون شنو هما لي زاكونت كيكون عندنا ديجا في ليكزارسيس. واخر حاجه كنديرو توتال
ديال هاد توتال ديال هاد لي غا نسميوه اكس، توتال ديال هاد لي غوتوني نسميوه y. وهنايا كنديرو لو سالير نت ا payer. Donc le salaire net à payer، donc يكون هنا اشنو هو هاد لو سالير نت à payer؟ هو x moins y. donc كتبوا هنا هو x moins y، هذا هو لو سالير نت. دونك هذا هو لو بولتان دو بي، عطيته لكم بابسط طريقه، يعني ما عندكم فين تضروا. وقبل ما نساو كنكون في ليكزارسيس عطينا الدات ديالو، كنكتبوا مثلا لو 1 1 2020، يعني ما تنساوش حتى لا دات ديالو. دونك هذا هو لو بولتان دو بي، يعني عطيتكم اسهل طريقه يمكن لكم تبريزونطيو لو بولتان دو بي، ولكن تكونوا ديجا خرجتوا هذوك لي زيليمون اللي تطرقنا ليهم في الفيديوهات السابقين. دابا ندوزو ليفر دو بي. دونك ليفر دو بي، ودابا غادي نديرو ليفر دو بي. هكا غنرسم طابلو كيكون شويه كبير. دونك هنا غادي نديرو لو نوم ديال لا سوسيتي، مثلا سوسيتي تيزي، كتكتبوا هنا لو نوم ديال لا سوسيتي. هنا كنديرو لو سالير بروت، يعني هذاك اكس 1 اللي خرجنا سالير بروت. هنا كنديرو سالير. alors voilà le livre de paie. راني رسمتنا له طابلو. هنا عندنا اول حاجه لو نون، كنديروا لو نون ديال لا سوسيتي بطبيعه الحال. هادو لي زانفورماسيون باقي كنعاود اللي كاينين في ليكزارسيس، وهادوك الريزولطا ديال لي كالكول اللي حصلنا عليهم من الاس بي اي والاس ان اي والياهو. مي عطاونا لو نون ديال لا سوسيتي، مثلا ندير لا سوسيتي هي تازي. كنحطوا المونطون ديال لو سالير بروت، سالير بلافوني اللي هو لو اس بي اي، ولكن عنده واحد البلافون اللي كنا قلنا هو 6000 درهم، يعني ما يفوش 6000 درهم. كان كبر كنحطوا 6000 درهم، كان صغر كنحطوا لو مونطون اللي صغر. هنايا لا سين اللي غوتوني عندنا فيها لا سين اس اس، كنحطوا هنايا المونطون ديال لا سين اس اس، كنزيدوا عليه لا مونطون ديال لا مو. هنا ليير اللي هي لامبو نت، كنحطو المونطون ديالها. وهنايا لي زوطخ، يعني لاسيغونس في ولا روتريت ولا جروب، ولا لاسيغونس جروب على حساب عندنا في الانفورماسيون. والتوتال يعني ديال هاد لا سين اس اس زائد هاد ليير زائد لي زوطخ éléments d'autres retenus. Donc le salaire net هو هاد salaire brut. donc كنشدو هاد salaire brut كنزيدو عليهم لي retenus، عفوا كنقصو منهم لي retenus، لي retenus. les avances راه عاطينو لينا في ليكزارسيس، ولي زوبوزيسيون و رومبورسمون ديال البري، يعني ديال الكريدي كيكونوا عاطين لينا. و لو سالير نت هو سالير نت ا بايي، هو لو سالير نت كنقصوا منه اما لي زافونس اوبوزيسيون ولا رومبورسمون ولا اللي عندنا. دونك فوالا ها هو لو طابلو ديال ليفر دو بي. حاولت نبسط لكم الامور ابسط الطرق. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونمشيو للفيديو الجاي نشوفوا فيه البار باترونال او لونغيسترمون كونطابل.